سلام mes princesses، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة. عواشركم بالصحة والهنا. اليوم ان شاء الله حبيت نشارك معكم طلبية كيكة عيد ميلاد اللي كنت درتها ب la pâte à sucre. واش نحتاجو في الوصفة تاعنا السهلة والبسيطة؟ نحتاجو 6 حبات نتاع بيض يكونوا بدرجة حرارة الغرفة. هنا عندي deux récipients، نفصل البياض عن الصفار. récipient نحط فيه بياض البيض وال récipient deuxième نحط فيه صفار البيض. عندي هنايا ال récipient اللي كنت حطيت فيه بياض البيض، نزيد عليه رشة نتاع الملح ونروح نطلعو بال batteur. هنايا عندي 180 غرام نتاع السكر، يعني في 6 حبات بيض ندير 180 غرام تاع السكر. شوفوا جاني حوالي كاس ناقص اصبع. نضيف بشوية السكر فوق هذاك بياض البيض، en même temps راني نضرب بال batteur. هنا هاد الكاس تاع السكر نقسمو على زوج، نص اللي رايحه نضرب به مع البياض ونص اللي رايحه نضرب به مع الصفار. Alors بياض البيض تاعي راهو طلع، يدير لكم هذاك منقار العصفور. هنايا تحبسو تحطوه de côté. نروحو للصفار، نديرو عليه شويه نتاع la vanille. اللي تحب تزيد دير la vanille في البياض ثاني تدير، انا كنت درت ما وريتها لكمش في la vidéo. Donc ندير la vanille ونروح نطلع كذلك مع السكر، هذاك صفار البيض والسكر وشويه نتاع la vanille، نطلعهم البنات كيما طلعت البياض. هنا واش نزيد؟ 3 مغارف نتاع ماء يكون سخون، vraiment سخون يغلي، ونزيد عليه 2 ملاعق كبار نتاع الزيت، ونزيد نضرب البنات بال batteur، ندخلهم très très bien. ومن بعد نجي نزيد الفارينة. هنا الفارينة تكون 180 غرام. Donc voilà، نحكم هذاك البياض تاعي اللي كنت طلعته، نضيف عليه شوية من هذاك الخليط نتاع الصفار اللي كنت طلعته، ومن بعد نخلطهم très très bien. Bon، نخلط هنايا، انايا كنت نخلط بال fouet. هنايا ندير كمية نتاع هذاك الصفار اللي كان طلع، شوفوا كيفاش يجي، يعني حتى وين يولي اللون تاعو ابيض، ماشي بيض بيض كيما البياض البيض، mais يكون اصفر مائل للابيض. هنا كما قلت لكم ندير كمية من هذاك صفار البيض اللي كنت طلعته مع la vanille ومع هذاك النص كاس تاع السكر اللي قعد لي، ومن بعد زدت له 3 ملاعق كبار نتاع ماء سخون، وزدت له 2 ملاعق كبار نتاع الزيت وخلطهم. هنا نجيب ال fouet تاعي نخلط، ومن بعد نروح نزيد الفارينة غير بشوية. Bien sûr الفارينة نكون غربلتها، يعني ندير دفعة من هذاك صفار البيض، الخليط نتاع صفار البيض، ودفعة من هذيك الفارينة، ما نديرهمش كامل مع بعض. هنا كما راكم تشوفوا رايحة نزيد الفارينة، دفعة نتاع الفارينة، ومن بعد نحكم كيس تاع خميرة كيميائية، ندي منه مغرفة صغيرة تكون معمرة مليح، نخلطها مع الدفعة التالية نتاع الفارينة. هنا الخميرة رايحة تعاوني bien sûr باش تطلع لي la génoise ديالي. Donc voilà البنات، هكذا حتى نكملو كامل. كما قلت لكم الخميرة الكيميائية، خميرة الحلويات، نديروها في la fin مع هذيك الدفعة التالية نتاع الفارينة. كما راكم تشوفوا البنات، يعني نخلط عشوائي، ماشي شرط من تحت الفوق ولا نرد بالي عليه، نخلط normal. هنا نزيد كذلك كمية نتاع بياض، عفوا صفار البيض، نخلطو، ومن بعد نزيد كمية نتاع الفارينة. هنا كما راكم تشوفوا رايحة ندير هذيك الملعقة الصغيرة اللي تكون معمرة مليح نتاع خميرة الكيميائية، نزيدها لهذيك الفارينة ونخلطهم bien sûr مليح، ومن بعد نغربلهم فوق هذاك الخليط. هنايا ال four تاعي يكون bien sûr مسخن على 180 درجة. نعطيكم واحد l'astuce البنات، ال four تاعكم ما تسخنوهش مع الاول كامل ومن بعد تقعدوا مده طويله باش تروحوا تخدموا la pâte. Non، juste ما تكونوا رايحين تبداو تخدموا la génoise تاعكم فما ديروا ال four تاعكم يسخن، parce que ال four اذا كان سخون بزاف رايح يهبط لنا جينواز وما تجيناش شابه. هنايا البنات حطيت papier cuisson لتحت في le plat، في الاطراف. انا هاد le plat ما يلصقليش، donc اذا نتوما كان le plat تاعكم يلصق لكم تقدروا تدهنوه بالزبده. sinon اللي ما عندهاش papier cuisson تدهن ال plat تاعها بالزبده très très bien، زيد ترشو بالفارينه، تخبطي هذاك ال plat باش تنحى هذيك الفارينه الزايده، ومن بعد تحطي la génoise ديالك وتخليها طيب. هنا جينواز طيب من تحت حتى وين نشوفوا باللي عطاتنا هذاك اللون الذهبي من الفوق، باش نطفوا لها من تحت ونشعلوا لها من الفوق، نخلوها تحمر لنا très très bien ومن بعد نخرجوها. bien sûr la génoise تاعي نمشيها بتساوي ونخبط le plat تاعي très très bien هكذا باش يخرج منه كامل هذاك الريح ويتنحاو لي هذوك الفقاعات. voilà البنات كما راكم تشوفوا نسويو كامل هذيك la génoise باش تجينا يعني طبقة متساوية، ما تجيناش جهة طالعة وجهة هابطة. en même temps نخبط هذاك le plat تاعي كما قلت لكم باش يخرجوا الفقاعات. نروحوا الان le ganache البنات اللي رايحة نستعمل فيه. انا استعملت اوبتيلا واستعملت غوتيلا. donc اوبتيلا درت شوكولاتة سوداء تاع 240 غرام، وهنايا هديه غوتيلا درت شوكولاتة بيضاء تاع 100 غرام. هنا شوكولا تاعي نقطعها يعني شرائح يكونوا رقاق vraiment fines باش تعاوني باش تذوب لي يعني تمتم وتعاوني تعاولي هذيك la crème fraîche اللي راني رايحة نسخنها. هنا la crème liquide استعملت فونديليس تاع 35% مادة دسمة. هنا البنات le ganache ما نستعملوش تحت 30% مادة دسمة parce que ما يجيناش bien وما يطلعناش très bien. donc في كامل les ganaches تاعكم les crèmes اللي تحبوهم يكونوا montées يعني يطلعوا لكم، خيروا الكريمة السائلة اللي تكون فوق 30%. donc voilà نحط la crème liquide تاعي نديرها تغلي très très bien، ومن بعد نروح نزيد هذيك الشوكولا لداخل ونقعد نخلط نحركهم très très bien حتى وين هذيك الشوكولا كامل تذوب لي. انا هنايا كنت ما قطعتهم شرائح vraiment fines، كانت تعبتني شوية، donc اضطريت انه نعاود نرجع الكاسرونه فوق النار ونقص يعني نار هادئة جدا، شغل كيما كي تكونوا رايحين طفوا الفرن وتهبطوا كامل النار، وخليتها يعني واحد الدقيقة حتى لزوج دقائق ما كثرتش، دابت لي كامل. ومن بعد نجيب un récipient نروح نحط فيه هذاك le ganache ديالي ونغطيه بال papier film البنات، نخلوه برا حتى وين يبرد هذاك le ganache. اذا كانت كوزينه تاعكم سخونة دخلوه الفريجيدير، ما تخلوهش بزاف يعني حوالي maximum واحد الساعة هكذاك، وتخرجوه طلعوه بال batteur. sinon اذا كانت كوزينه تاعكم باردة تقدروا تخلوه برا ساعة حتى لزوج سوايع يحكم روحو، ومن بعد نروحو طلعوه بال batteur. هنا الكاناش كي تكونوا طلعوه فيه بال batteur البنات مع الاول يبان لكم شغل راهو عاود ولا سائل، mais تقعدوا تطلعوا فيه حتى وين يعاود يشد روحو وتجينا يعني كريمة تكون شاده روحها. والبنات le sirop تاعي اللي كنت درت فيه كاس نتاع السكر مع زوج كيسان نتاع ما، ودرت فيهم tranche تاع القارص، هذاك درتو قبل ما نبدا كامل الخدمة ديالي، خليته 10 دقائق مور الغليان، ومن بعد طفيتلو وخليته يبرد هذاك اللي راني رايحة نشرب به. هنايا استعملت هذيك la pâte à sucre نتاع بيديليس، vraiment عجبتني، نعطيها حوالي 70% par rapport البلوبيد. هنايا نحكم شوية نتاع مايزينا نديرها في le plan travail تاعي ونروح نفتح العجينة ديالي. عندي هاد le moule نتاع الورود قطعت به هادوك الورود، ومن بعد راني رايحة نسقمهم بهذاك كيفاش يسموها البنات هذاك السيلو اللي فيه هذيك la boule من تحت، نروح نفتحهم très très bien. ومن بعد bien sûr la pâte تاعي كنت درت لها التيلوز باش تنشف لي، ونحطهم انايا في le plateau نتاع البيض. يعني كي نشري البيض هذوك les plateaux ما نرميهمش، نخليهم نحط فيهم هاد الورود ونخليهم ينشفوا لنا très très bien. و bien sûr كنت وجدت الحروف كيف كيف ب la pâte à sucre. Donc هادو صوالح كامل نوجدهم le temps اللي تكون la génoise تاعي الطيب والكاناش تاعي يكون يبرد، نستغل وقتي في هادوك les motifs نخدمهم. Donc voilà البنات كيما راكم تشوفوا نمشوا الورده تاعنا très très bien، ومن بعد نحكمها هكذا في الوسط نسقمها ونحطها في هذاك le plateau نتاع البيض. شوفوا الورده تاعي كيفاش تجي بزاف هايلة، يعني خير من اللي نضلوا نشرو في هادوك les moules، يعني بزاف غاليين هادوك les moules اللي جايين فيهم trous نحطو فيهم الورود، انا جاوني بزاف غاليين. Surtout كي تكون طلبية يعني تاع كاش 200 حبه تاع كاطو ولا رايحين يكلفونا بزاف. Donc سيت ندير هادوك les plateaux نتاع البيض. هنايا la génoise تاعي قسمتها، شوفوا كيفاش تجي خفيفة وهايله. حكمت هاد le cerceau هدايا يكبر ويصغر البنات، شريته 110,000 يعني يولي حتى 60 على 40. نشرب هذاك le sirop اللي كنت خدمته قلت لكم واش درت فيه. نشرب la génoise تاعي très très bien. Le ganache monté ديالي بعد ما كنت طلعته نحط طبقة منه ونمشيها très très bien. هنايا الحشو البنات كان من اختيار يعني الزبونة، قالت لي ديري لي غير كراميل والجوز، donc درت لها الكراميل ودرت لها الجوز. كراميل خدمت بهذه طوفيان، جاية بنينة و même اقتصادية على الطوفيا، يعني انا يجيني بلي عندهم le même goût، ما كاش différence في le goût تاعهم، par contre كاين différence في le prix. هنا عندي الجوز تاعي حطيته، هاد الجوز ما جاتنيش فيه بنة الغمال ولا c'est pour ça ما حمصتوش شوية البنات. ومن بعد زدت غلفت بهذاك le ganache كامل كيكة ديالي. نجيب هنايا la pâte à sucre اللي راني رايحة نغلف بها الكيكه. Bien sûr الكيكه بعد ما غلفتها حطيتها في فريجيدا، خليتها باتت لي ليلة كاملة. ومن بعد غد من داك يعني مع الصباح كانت زبونه رايحة تجي تديها، يعني واحد 3 سوايع هكا قبل ما تجي تديها حكمتها غلفتها. Donc البنات ما نصحكمش انكم تغلفوها في الليل pâte à sucre وتخلوها في ال frigidaire، parce que كيما نعرفوا دوكا راهي بدات سخانه و ça dépend بالك تروح تريسيتي في الليل، parce que صرات لي déjà تروح لكم تريسيتي في الليل وتقعد لكم داخل الفريجيدير، رايحة هذيك la pâte هذيك la génoise تاعكم تذوب لكم شوية، وهذيك la pâte à sucre تجي باينة باللي جوغ يجو فيها واحد الخطوطه هكا ما تجيكمش lisse وما تجيكمش شابه. هنا رحت فتحت هذيك la pâte à sucre ومن بعد جبت الكيكه تاعي اللي كانت باتت، يعني هذاك le ganache يبس لي من الفوقه، bon ماشي حجره mais ça va. نروح نغلف هنا la pâte à sucre تاعي كنت روليتها في حله كبير حطيتها de côté، جبت هذيك la pâtisserie تاعي وراني رايحة نغلفها. Donc voilà la pâte تاعنا ما نفتحوها خشينه بزاف وما نفتحوها رقيقه بزاف، يعني تكون moyenne. وهنايا عندي هديه هنا سقمتها bien، وعندي هذيك ال ponceuse اللي راني رايحة نبونسي بها من الفوقه، يعني رايحة نليسي بها، تحبوا تسموها ponceuse lisseuse كيما تحبوا نتوما. هذه تعاونكم بالبزاف البنات، شريتها 15,000، تعاون حاله كيفاش تليسي la pâtisserie تاعكم. Voilà كيما راكم تشوفوا نزير مليح في الاطراف من الفوقه، ومن بعد نحكم موس ونقطع كامل هذيك la pâte الزايدة البنات. شوفوا هكذا، يعني كي نكون نقطع راني نقطع au même temps راني ندخل للداخل، يعني ما نخرجش لبرا. هنا جبت un pinceau درت فيه شوية نتاع ما وعصرته من هذاك الماء، bien sûr ندير شوية نتاع ما برك، اللي عندها la colle alimentaire تقدر تخدم بها. انا toujours نحب الحاجات الاقتصاديين، يعني au lieu نروح نشري هذيك la colle alimentaire ندير شوية ما. وهنا عندي هاد الحاشية اللي راني رايحة ندور بها، حنديرها في le tour. Donc voilà. نديرها هكذا في le tour، ومن بعد رايحة نزيد بهذيك lisseuse نلصقها très très bien، يعني نحكمها هكذا نبرسيها تلصق لي bien، genre خير من la colle alimentaire اللي راح نخسر دراهمي عليها. donc voilà البنات، وهنايا كنت درت هذوك الحروف ولونتهم بال nacré، درتهم ب la pâte à sucre، لونتهم بهاد ال nacré اللي كنت خلطت معاه شوية نتاع الزيت. هنا هاد المسطره درتها باش تجيني يعني الحروف ديالي يجوني بالتساوي، ما يجينيش حرف في الشرق وحرف في الغرب ولا واحد طالع واحد هابط. رايحة تعاوني في الخدمة ديالي. هاد المسطره البنات شريتها من عند ال quincaillerie. donc دوكا صحاب الكاطو رانا نخدمو مع ال quincaillerie، مع الخياطة، مع كامل الناس. وهنايا هادوك les fleurs دياولي كنت درت لهم في ال tour هكا شوية بال doré وحطيت لهم العقاش في الوسط. voilà البنات، هذاك le trou باش حطيت الورود تاوعي كيما شفتوا درت بهذيك la boule، يعني بهذاك ستيلو هذاك اللي يجي فيه la boule هكذا باش يساعدني les fleurs تاوعي يتحطوا لي très très bien ويجوا متساويين. هاد الفراشات صغار راهم يتباعوا البنات، تلقاوهم partout. alors نتمنى la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم والكيكه تكون عجبتكم، وان شاء الله تجربوها وتعتمدوها في وصفاتكم ولا في طلبياتكم. bien sûr البنات اللي راهم حابين يولوا يخدموا الطلبيات نشجعكم انكم تدخلوا في هذا المجال اذا كنتوا حابينه، bien sûr مجال مليح وفيه يعني مدخول اللي رايح يساعدكم في حياتكم اليومية. alors البنات ما تنساوش like la vidéo، وما تنساوش تابونيو ولا ما كنتوش مفعلين الجرس ما تنساوش تفعلوه هكذا باش يلحقكم كل ما هو جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.